حجي أنا مرشحكم بالانتخابات الجاية. أهلا وسهلا. حجي أريد أعرف منك شنو معاناتكم، المنطقة ايش تحتاج من خدمات؟ والله يا وليدي مثل ما جاي تشوف بعينك، المنطقة مهملة من جميع الخدمات، بس هسه محتاجين خدمتين بشكل عاجل. اي حجي تأمر أمر، شنو أول خدمة؟ المنطقة محتاجة إلى مركز صحي. حجي هاي ماكو أسهل منها، هسه اتصل بالسيد الوزير واعتبرها محلولة. بارك الله بيك. ألو مولاي، المنطقة اللي أنا مترشح عليها يحتاجون مركز صحي بأسرع ما يمكن. تمام، خوش حكي. أنا أشكرك مولاي، والله ما تقصر. مع السلامة. ها عمي، إن شاء الله انحلت. حج وزير الصحة يسلم عليكم ويقول ابشروا، من باكر راح يبلشون ببناء مركز صحي جديد للمنطقة. رحم الله والديك. حج والخدمة الثانية شنو؟ يا وليدي المنطقة كلها ما بيها شبكة مال موبايل. شنو؟ لعد ليش ما قلت لي من أول مرة؟ حتى طلع خيستكم والكذب ماكم يا سيبندية طايحين الحظ. هذا شنو اسم ابنك؟ ما جاي اقدر اقراه. اسمه هولاكو جنكيز خان. شنو هالاسم الغريب؟ وين لاقي؟ مو حتى لا يطلع تشابه اسماء مثل جواز اخو علاوي الاكبر منه وتشتغل المقطاطة عليه. الو. ولك الو. اقول لك هاي انت وين واقف؟ هذه وحدة من مدارس الذين كفروا، وانت شنو هاي اللي وراك؟ هذه وحدة من مدارس الذين آمنوا وعملوا الصالحات. والله عبالي انت معتقل. هي بس معتقل؟ انه حتى كتب ماكو، قال لنا دبروا حالكم. ليش شنو؟ ما عندهم فلوس؟ لا عندهم، بس ملتهين بالمهرجانات خوات العشرة. حجي انت مسجل بقوائم الانتخابات؟ ايه اني ومرتي مسجلين. راح اعطي 25,000 الك ولمرتك حتى تصوتون الي بالانتخابات. عمي اني ما محتاج فلوس، اريدك ببدالهن تشتري لي مطي احمل عليه. حجي المطايا غالية، وينك ب25,000؟ يعني مطي ما قدرت تشتري ب25,000 وتريد تشتري ناني بيها؟ انت شلون دماغسز؟ حجي هذا شلون حكي؟ دروح شوف ناس قيمتهم اقل من قيمة المطايا حتى ينتخبوك.